يا رب. انا عايزه اقول لك حاجه واحده بس شغلاني. عايزه اقول لك انا بحبك قوي. وانا كمان يا حبيبي، صدقني انا بحبك اكتر اكتر منك. بكره هتعرف كده. انا بحبك يا رب بس مكسوف منك عشان مش عارف اعمل كل اللي بتقولي عليه. معلش يا حبيبي، طول ما انت بتحاول انا مبسوط بيك. انا عارف اللي في قلبك. انت طيب قوي يا رب، وان كنت انا ساعات بضعف وازعل منك لما مش بتسمع لصلاتي، لكن ارجع اقول انت برضو عارف بتعمل ايه. حبيبي انا بعمل احلى حاجه ليك، حتى لو انت مش شايف كده. انت غالي عليا قوي. عاوز اسالك يا رب، انت عاوز نعمل ايه علشان افرحك؟ انا نفسي افرحك بجد. اكتر حاجه تفرحني يا حبيبي انك تقعد معايا تكلمني وتسمعني، وكمان تحب كل ولادي مهما كانوا ومهما عملوا زي ما انا بحبهم. بس في ناس وحشه قوي يا رب، انت بتحبهم ازاي دول؟ ما ظنش هعرف احبهم، دول مش بيحبوا حد خالص. انا بحبهم لاني محبه، ما بعرفش اكره ابدا. وانت لازم تبقى شبه، تبقى كلك محبه وما تعرفش تكره ابدا. ساعات بخاف يا رب لحسن اكبر وانشغل عنك. انا اعرف ناس كتيره ما بقوش يحبوك زي الاول. ما تخافش من بكره يا ابني، خليك في النهارده. انا هفضل جنبك طول العمر ومش هسيبك تبعد عني الى الابد.